اشتركوا في القناة اشترت المرأة بذرة زرعت هذه البذرة فنمت وترعرعت كبرت البذرة وظهرت فيها زهرة جميلة جذابة وكان في داخل هذه الزهرة بنت صغيرة جدا كان اسمها عقلة الاصبع لان طولها لا يزيد على طول عقلة الاصبع الواحدة عاشت عقلة الاصبع مع المرأة في بيتها وكانت في منتهى السعادة والهنى للا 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 لا للا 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 لا للا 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 كانت عقلة الاصبع تغني وهي تركب سفينة صغيرة مصنوعة من أوراق الورد داخل إناء صنع خصيصا من أجل عقلة الإصبع وذات يوم رائع هذه البنت مناسبة كي يلعب بها ابني ويخرج من خزنه ما هذا المكان والذي أتى بي إلى هنا أنا عيتها الفتاة الصغيرة هنا أنت شريرة أحضرتك لكي يلعب بك ابني وينسى حزنه فعليك أن تكون مطيعة وإلا فإن الحزن سيعود إلى ابني لست دمية ليلعب بي أصمت الآن فقد أتى ليلعب هيا يا ابني افرح فلا تعد وحيدا عزيزة هذه الفتاة مسكينة أليت كذلك؟ تعال إنو قدها شكرا جزيلا للمساة تجي مع السلامة أعتني بنفسك وبذلك استطاعت عقلة الإصبع أن تهرب من ذلك الضفدع وحملت المياه عقلة الإصبع إلى بلد بعيد وهي تركب ورقة خضراء ما رأيك أن نكون أصدقاء أيتها الفراشة؟ شكرا جزيلا للمساة شكرا جزيلا للمساة شكرا جزيلا للمساة شكرا جزيلا للمساة كانت هذه الحشرة تريد أن تصادق عقلة الإصبع لأنها كانت تراها لطيفة جدا لا داعي للخوف يا صديقتي هتشربين بعض الرحيق؟ لا أريد شيئا منك ما رأيك أننا لعب مع لعبة الدوراني عياتها الفتاة اللطيفة من أين أتيتني هذه الفتاة الصغيرة؟ وثارت عاصفة من السخرية بعقلة الإصبع إنها صديقتي لطيفة أليس كذلك؟ كيف تكون لطيفة وليس لها جناحات؟ انظروا إلى رأسها هل ترون قرونا؟ ليست لطيفة أبدا فهي تشبه البشر أرى أنها أطبح من رأيتم في حياتي وبعد أن سنعت الحشرة ما قالته باقي الحشرات تغير رأيها في عقلة الإصبع ولم تعد تريد أن تصادقها أنت لست لطيفة أبدا لم أعد تريد صداقتك بعد إذن مشت عقلة الإصبع في الغابة وحيدة وبلا مؤنس كانت عقلة الإصبع تنام في الليل على أوراق الشجيرات وفي الظهر تشرب من رحيق الزهور ثم تفكر وتفكر وتفكر ولا تدري إلى أين تذهب مر على هذا وقت طويل رحل ربيع وذهب صيف ومضى خريف وجاء الشتاء البارد تشرب البرد الشديد ترجمة نانسي قنقر اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة من يترق الباب؟ أنت متجمدة من البرد هيا هيا تفضلي بالدخول خطفتك الضفطع ولكن لا تخافي يمكنك أن تسكني هذا البيت طول الشتاء إن أردت ذلك يا صغيرة شكرا لك شرط أن تساعديني في الطبخ وتغني لي وتحدثيني بالقصص والحكايات حسنا أنا موافقة نحركها بهدوء هكذا وقررت عقلة الإصبار أن تعيش مع الفأرة اللطيفة كل فصل الشتاء في منزلها وكانت تنضياني كل يوم أوقات سعيدة كانت تبدو تلك السعادة الغامرة التي كانت تشعران بها كما لو أنها ستدوم حتى آخر العمر صبرا سأفتح دعت الفأرة جارها الخند لزيارتها كان هذا الخلد مثقفا وغنيا فكرت الفأرة في أن تنقل عقلة الإصبار إلى منزله لتتعلم القراءة والكتابة ولكن عقلة الإصبار لم ترتح لهذا الخلد وكانت تراه فضا ثرثارا لا يملو الكلام وأنت يا عقلة الإصبار ترى ما هو أكثر شيء تحبينه في هذا العالم أنا أحب الأزهار الجميلة جدا وأحب أيضا الشمس الدافئة الأزهار وأشعة الشمس لا أحتمل ذلك نظري ضعيف ولا أستطيع التمتع برؤية الأزهار وضوء الشمس يجعلني أختار منزلي تحت الأرض هربا منها لنغير الحديث ونستمع إلى غنائك الجميل فكرة رائعة وتستحق التصفيق ها؟ ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر شكرا أيها الخلد تفضل هذا هو العصفور ربما مرض هذا المسكين من برد هذا الشتاء القارس الحمد لله أنني لست من العصافير لأن العصافير لا تجيد سوى الغناء فإذا جاء الشتاء هاجرت وماتت من البرد هيا هيا لنذهب إلى منزلي وأنا لا أحب أن أكون عصفورا هكذا أفضل ماذا تفعلين عندك هيا تعالي بسرعة تودر مسكين ذلك العصفور الجميل ربما كان في إمكانه أن يغني أغاني رائعة في فصل الصيف ولكنه مرض من برد الشتاء وقررت عقلة الإصبع أن تحيك غطاء من أغصان الأشجار للعصفور المسكين وبدأت بتنفيذ ما عزمت عليه أتمنى لك الشفاء يا صديقي كما أنني أتمنى أن يأتي الصيف وأنت معافة كي تغني لنا أجمل الأغاني وأحس العصفور الصغير بالحنان والدف صنعت عقلة الإصبع للعصفور فراشا من قطن وسادتها وأحضرت غطاءها وغطت لكي تجعله يشعر بالدفء أكثر أخذت عقلة الإصبع تهتم بهذا العصفور كل يوم وتسهر إلى جانبه ولا تفارقه لحظة واحدة وذات يوم سطعت الشمس فتسللت إلى النفق حمد لله على السلامة شكرا لك أشعر بأنني أفضل لأنني أشعر بالدفء ولكن عليك أن تبقى في فراشك الدافق حتى يأتي الربيع لتطير في السماء من جديد نعم الشطاء قاس جدا وتخاف منه كل العصافير والطيور يا صديقتي كنت أطير مع رفاقي نحو الجنوب هربا من برد الشتاء القارس فاستضمت بشجرة كبيرة وجرح وبعد ذلك لم أعد أتذكر ما أصابني مسكين هيا انسى هذه الذكريات المؤلمة واطمئن لأنني معك لا أعلم كيف أرد الجميل أيتها الفتاة اللطيفة هذا ما كان في أيام فصل الشتاء فقد اعتلت عقلة الإصبع بصحة العصفور جيدا وتابعت ذلك حتى جاء فصل الربيع ونشر أشعة شمسه الدافئة في كل مكان السماء جميلة جدا أتذهبين معي إلى ضوء الشمس والدفئي يا صديقتي لا أستطيع يا صديقي لأن الفأرة ستقلق علي معك حق لن أنسى مساعدتك لي ماما طالبي العمر أيتها الصديقة اللطيفة إلى اللقاء يا عصفور إلى اللقاء إلى اللقاء بعد أن طار العصفور بعيدا بقيت عقلة الإصبع تحدق في السماء طويلا حتى جاء فصل الصيف أنت هنا وأنا أفتش عنك في كل مكان لقد أحضر السيد خلد أطمشة جديدة لكي تخيط أثوابا منها عندما تنتقلين إلى بيته للدراسة أما أنا فسأذهب إلى الحقول لأجمع مؤونة الشتاء الفأرة تغلق بيتها في الصيف وتذهب إلى الحقول وكان على عقلة الإصبع أن تنتقل إلى منزل السيد خلد ولم يكن بد من أن تلبس ثيابا جديدة لكي تنتقل إلى منزله لهذا كان على عقلة الإصبع أن تخيط كثيرا من الثياب كان الخلد يأتي إلى منزل الفأرة في كل يوم ويطمئن عن طالبته الجديدة المشغولة بخياطة الثياب الجديدة لم تكن عقلة الإصبع تريد الذهاب إلى منزل الخلد لأنها لن تستطيع أن تنظر إلى السماء والشمس فالخلد يعيش تحت الأرض اقترب موعد الانتقال وعقلة الإصبع تشعر بالأسف لأنها لم تذهب مع العصفور وضع عن أيدها الزهور سلمي لي على العصفور عندما يقف عليك فأنا لن أراكم بعد الآن لقد جاء فطل الخريف يا عزيزتي وحان موعد الرحيل إلى الجنوب حيث البلاد الدافئة هذا أنت يا عصفور لا أريد أن أنتقق إلى بيت الحلد لا أريد أن أترك الشمس والسماء والأزهار اسمعي جيدا أتسافرين معي إلى بلاد الجنوب الجميلة يا صديقتي هناك الشمس ساطعة وعالية والسماء زرقاء صافية ما رأيك؟ موافقة وطارت عقنة الإصبع مع العصفور فوق الغابات والبحار ووصلا أخيرا إلى بلاد الجنوب إنها بلاد جميلة لقد وصلنا بالسلامة يا صديقتي الغالية ما هذه الزهلة؟ ما هذه الزهلة؟ من أنت؟ أنا رحيق الزهور أهلا بك في بلادنا وهكذا التقت عقلة الإصبع برحيق الزهور وأدركت أنها لم تعد وحيدة بعد الآن ما اسمك أيها الصديقة؟ أنا اسمي عقلة الإصبع ما رأيك يا عقلة الإصبع أن نعيش معا وتكوني حاكمة لأرض الريحان؟ ماذا؟ أنا موافقة على ذلك وأصبحت عقلة الإصبع حاكمة أرض الريحين بعد أن تزوجت رحيق الزهور كم أنا سعيدة لأنني وجدت الكثير من الأصدقاء ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر